دابا عاد كنعرفوا الدور ديالهم، ملي كنقولوا اتميق راه كما كتب انا هنا يا اما عارف يا اما ما عارفش، ما كاينش شي حاجه اخرى. ما يمكنش تجيب من راسك دي رياكسيون اللي اصلا ما كاينينش، فيك تختار الجواب الصحيح. حتى هذه عارف ما عارفش، ما يمكنش تبقى تقمر. Alors, dans cette partie-là, qu'est-ce qu'on va voir? On va voir la mitose et la méose. Alors, c'est quoi la mitose et c'est quoi la méose? شنو هي la mitose؟ هي انقسام غير المباشر. La méose هي الانقسام الاختزالي. غنبداو بلا ميتوز اللي هي الانقسام غير المباشر. أول حاجة التعريف. Définition, donc la mitose هي واحد مجموعة ديال الظواهر. C'est un ensemble de phénomènes ولا une succession de phénomènes cellulaires خلوية اللي لاش كتأدي لأنك تكون لنا جوج ديال الخلايا جداد من خلية وحدة من انقسام ديال une cellule mère. Ça veut dire c'est la formation de deux cellules filles qui résulte de la division d'une cellule mère. هذيك لا سيلول مير كتكون لا فورمول كروموزوميك ديالها 2 n. لا سيلول في كتكون حتى هي لي دو سيلول في حتى هما كتكون لا فورمول كروموزوميك ديالهم 2 n. Ça veut dire que الخليتين البنتين حتى هما كتكون الصيغه الصبغيه ديالهم 2 n بحالهم بحال الخليه الام اللي حتى هي كتكون 2 n. شنو كتعني 2 n؟ 2 n كتعني بان كل كروموزوم chaque chromosome a son homologue. كل صبغي عنده المماثل ديالو، وبالتالي كتكون الصيغه الصبغيه ثنائيه، يعني كيكون حتى العدد ديال الصبغيات زوجي. alors que الا كانت الخليه n ça veut dire بان العكس، ça veut dire بان كل ماشي كاع الكروموزومات عندهم المماثل ديالهم. اذا كان عندك غير كروموزوم واحد اللي ما عندوش المماثل ديالو في ديك لا سيلول، هذا كيعني بان الخليه احاديه الصيغه الصبغيه صافي. وغالبا كتكون ديك الخليه العدد ديال الصبغيات ديالها كيكون فردي صافي. مي لا ديفينيسيون اكزاكت ماشي هي زوجي اولا فردي، انما واش كل صبغي عنده المماثل ديالو او لا. تري بيان. Alors شنو هما شنو هو صبغي مماثل او لا c'est quoi qu'est-ce qu'on veut dire par deux chromosomes homologues? Deux chromosomes homologues, ça veut dire que les deux chromosomes ils ont la même longueur عندهم نفس الطول et ils contiennent les mêmes gènes وكيحتويو على نفس المورثات. الصبغيين المتماثلين يحتويان على نفس المورثات ولهما نفس القد او لا نفس الطول. Très bien. Alors ملي كنقولوا عندهم نفس الجينات، سي كوا عاوتاني هاد الجين، سي كوا شنو هي المورثه؟ Alors un gène c'est une succession de nucléotides. On a vu dans la dernière partie ou bien la partie qui précède, c'est quoi un nucléotide? On a dit que le nucléotide il est formé ou bien il contient une base azotée, un désoxyribose et un phosphate ou bien un groupement phosphate. Ça veut dire le nucléotide كيتكون من الفوسفات، كيتكون من القاعده الازوتيه او من السكر الريبوزي ناقص اكسجين. دونك كتكون واحد التسلسل ديال هاد النيوكليوتيدات بطبيعه الحال كيختلفوا في لا باز ازوتي. هذه هي الحاجه الوحيده اللي كيختلفوا فيها، واش ا واش تي واش سي واش جي. سي اون سكسيسيون دو نيوكليوتيد اللي كترمز لواحد البروتين، وهذيك البروتين لاش غادي شنو غتعطينا من بعد واحد الصفه une caractéristique. Donc c'est une succession de nucléotides qui code pour une protéine bien déterminée et donc وهاد la protéine غادي تأدي لنا لواحد الصفه معينه. Donc il peut être présent sous forme de différents allèles. un gène يقدر يكون على شكل بزاف ديال الحليلات. ça veut dire كلنا عندنا المورثات ديال اللون ديال العينين باغ اكزومبل، ولكن كاين ناس عينيهم زرق، عينيهم خضر، عينيهم كحل. يعني شكون اللي كيختلف سي لاليل. كلنا عندنا نفس الجين ولكن عندنا دي زاليل qui sont différents. صافي. Très bien. Alors maintenant, on va passer là de la partie هذه. Ça veut dire شكون اللي كيدير لا ميتوز ديجا؟ واش كاع لي سيلول كيقدروا يديروا لا ميتوز وفوقاش كيقدروا يديروها؟ Ça va? Alors pour la mitose, en général, toutes les cellules, ils sont capables de réaliser la mitose à un moment donné من حياتهم. Ça veut dire كاع الخلايا قادين انهم يديروا la méiose, plutôt la mitose في واحد المرحله من حياتهم، اللي هي كاع الخلايا قادين يديروا الانقسام غير المباشر في واحد المرحله من حياتهم. Très bien. شنو الهدف؟ اما باش يعوضوا واحد لا سيلول اللي ماتت، par exemple, pour remplacer une cellule morte dans un organe et conserver la fonction de cet organe. يعني واحد العضو إلا بقاو كيموتوا فيه الخلايا واحد شويه غيختفي. دونك شنو خاص؟ أي cellule ماتت كيخص ليه يعوضها. Donc c'est pour remplacer une cellule qui est morte. أو لا pour garantir la continuité de l'espèce en cas de bactérie par exemple. Une bactérie qui خصها تنقسم باش هذيك l'espèce تبقى في لو طون. صافي؟ ماشي تبقى une seule bactérie ومني تموت تنقرض l'espèce. Très bien. أو لا pour former des organes.
في لو كا ديال لي اسبيس بلوريسيلولار باغ اكزومبل انت فاش يلاه كتكون ان فيتوس يعني جنين كتكون عباره في الاول عن خليه وحده وكتبقى كتنقسم باش كتشكل لك اعضاء جداد دونك سي بور لورغانوجينيز سكون ابل لورغانوجينيز اولا تكوين الاعضاء اون كا دو ميتوز نون كونترولي هذا دابا الحاله ديال الحاجه اللي ما بغيناش هي الا بقات كتوقع ديك لا ميتوز بشكل اللي غير متحكم فيه شنو كتعطيك ان كونسير صافي سينو عاوتاني الا كانت لا ميتوز ما كافياش الانقسام غير المباشر كيوقع بشكل غير كافي شنو كيعطيك اون ديجينيريسونس ديال لي زورغان كيبقاو غادي الحجم ديال لورغان كينقص حتى كيختفي صافي سي سا لانتروداكسيون ديال لا ميتوز دابا عاد كنعرفوا الدور ديالهم ملي كنقول اتميق راه كما كتب انا هنا يا اما عارف يا اما ما عارفش ما كاينش شي حاجه اخرى ما يمكنش تجيب من راسك دي رياكسيون اللي اصلا ما كاينينش ديك خصها الجواب الصحيح حتى هذه عارف ما عارفش ما يمكنش تبقى تقمر